دابا دخل عليك بالله، واش من باغي تعطيهم الدواء ديال في الماء، كنديرهم في الماء. واش كاينه شي نتيجة بعدا ولا والو؟ oui، وهاد النتيجة راه دايرة، راه ولدات وحده. الساعة ديالك الضروره. بلاتي بلاتي. شي كيليا. اخوان، كيف ما كتشوفوا، حنا دابا عاد وصلنا. une fois كيدخل الوالد كيتجمعوا عليه كاملين. هكا. كيتجمعوا دابا عليه. هذه هي الكونومه. واحد القضيه، راه عندك اصاحبي واحد هاد الفروج هذا كيتعدى لك على واحد الفروج تما. دابا هذا الفروج هذا كيضرب هذا الصغير هذا. هي كيضربوا، علاش كيضربوا؟ كيضربوا علاش؟ حاسدو باش ما يلبسوش في النتوات. النتوات، خصني هاك. دابا هذا نكتفو. المهم الاخوان، دابا ان شاء الله غادي يبداو في التجربة ديالنا. شوف الوالد، وقف في هاد البلاصة هادي باش ما يدخلوش الدجاج، صافي؟ أيه. انت قاد لهم la mise en place. أيه، صافي، بسم الله. دابا الاخوان، اول حاجة غادي نبداو فيها هي ال guano. كيف ما كتشوفوا، غادي نبداو بال guano. ثاني حاجة الاخوان اللي هي الذره، وما ادراك ما الذره، هذه مزيانه الاخوان بزاف للدجاج. ثالث حاجة اللي هو الشعير. غادي نديروا المكون الرئيسي اللي déjà حنايا كنعرفوا بانه امسيو الضلا، هذا كنعرفوا من صغرنا بانه عزيز على الدجاج، كتحفر عليه الدجاجة وكتعطي لولادها. حل معايا. فين غتحطو؟ حل معايا. ها انتم الاخوان، الدويده غادي نكفوها مباشرة معكم. دابا نشوفوا اول حاجة غادي يجيو ليها. وفي هذه اللقطة الاخوان، خليت الكاميرا كتصور وخرجت من البيت، حيت انا الدجاج ما مولفنيش، مولف غير مسيو الضلا. une fois خرجت الاخوان، بدا الوالد كيعيط عليهم وبداو كيجيو واحد بواحد. وما ننساش الاخوان بانه عندنا اربعة ديال الطعوم: الاولاني اللي هو ال guano، الثاني اللي هو الذره، الثالث اللي هو الشعير، والرابع اللي عليه كل شيء اللي هو الدود. ودابا الاخوان جات اللحظة اللي غنكتشفوا فيها الطعم اللي عزيز على الدجاج ديال مسيو الضلا. غير دخلتها بلاصتك اصاحبي. وكيف ما شفتوا معنا، اول دجاجه مشات كتاكل في ال guano الاخوان. للاسف الدود ما شفتوش ولا ما عرفت ما شماتوش. المهم غنكملوا الاخوان التجربة ديالنا. وهذه ثاني دجاجه الاخوان كتمشي لل guano، ها هي الاول وحده غادي تمشي للدود. ما فهمتش شنو طرا، واش اصلا الدجاج كيعجبهم ال guano ولا ما شافوش ولا ما شموش، ما عرفتش شنو. المهم واحد الدجاجة اللي بانت لي كتاكل فيهم والما باقي كياكل في الذرة وفي ال guano. فهذه هي التجربة ديالنا الاخوان. اللي بان لي من هذه التجربة الاخوان بان الظلام هلي في هاد الدجاجة بال guano، الخوت نطلعوها بشي حاجة لا علاقة. ناري بيسمع هذا الشيء. هاد القضية ديال الدود ما يعني غير ما مولفينش، ياك؟ لا، ما مولفينش. ولفوهاش، ما ولفوش. ما ولفوش الدود. ولكن راه كياكلوها، attention، راه كلاتو وحده، هذيك الكبيرة كلاتو. كلاتو. الصغيرة خايفة منه. ها انت دابا، انت اول حاجة مشاو ليها هي ال guano. ال guano. ثاني حاجة الإخوان. الذرة الذرة. والذرة. والذرة. والذرة عاد ديك الساعة مشاو للشعير. فدابا التجربة راه باينة، دابا باينة. غنطلعوهم بال guano. لا، ال guano لا، الذرة. الذرة، ولكن ال guano ضروري. هو ال guano شويه، غير شويه هاد شوية. باش يشدوا شويه. فالمهم الاخوان، هذه هي النتيجه: ال guano من الدرجة الاولى، الذرة من الدرجة الثانية. لا. عاد ديك الساعة الذرة. الذرة من الدرجة الاولى، الذرة. ولا غير لاش مشاو زعما، لاش إيه، مشاو؟ لا، الذرة. هذا ضروري بالتبيين. هو الذرة اصاحبي، كلاو الذرة. ها السلاو الاول، شوف السلاو الاول، السلاو الاول هو الاول، عاد الذرة مازال الثالث. الله يهديك، الله يهديك. وخلينا الضلع، دابا هو كيعجبهم ال guano. اما انت راه كتعطيهم الذرة، عرفنا كتعطيهم الذرة وكتهلا فيهم. كتهلا فيهم انا، ال guano غير عارف فوق شبع صافي. ها انت، الله يسخر. دابا غتكون سالات التجربة الاولى اللي هي ان الوليد كيعطيهم غير ال guano وما كيتهلاش فيهم، ها ال guano اللي كيزرب. لا لا، ولا كتهلا فيهم. كتهلا فيهم. عرفتي جاونا كاع لا، صاحبي. الذرة، الذرة. اوه، كاع داكشي كنشد في التقاعد كيديو. كيديو، صافي، الله يسخر. لا، الذرة الذرة. والقناين كنجيب لهم المسائل ديالهم، القناين انا كنتهلا فيهم، راه كونوا مع عمره. تبارك الله. كنتهلا فيهم. الذرة زيد. الصا وكل شيء. الذرة ها؟ والشعير. الذرة والشعير. وال guano من الدرجة الاولى. لا، الاخرى كاع صاحبي، النخاله. النخاله ديال الشعير. النخالة. كاين معلم. هكا. فالاخوان، اللهم بارك، المشروع ديال الضلال راه نطلعوا بالحلال. ايوا صافي، ان شاء الله. لا، واه صاحبي. واش تيكون واحد النهار كتعطيهم الكرتونه صاحبي، كتقطعوا لهم شي شي. ما كاينش فرق. صافي صافي، الله يسعدك. كتضحكوا على الاخوان، اقسم بالله الا كيف ما كتشوفوا راه الذرة وداك الشيء باش كابرين، يعني ما كيقبلوش بشي حاجة اللي صورهم كياكلوا. كياكلوا ال guano. الذرة الذرة صاحبي، كنسلكوا مع الضويه هذه. صافي صافي صافي، راه باين العربون، ال guano هو الاول اللي بدا يمشى، حيت ساهل ليهم في المضيق، ما عندهمش السان داك الشيء. هكا وواحد القضية اخرى. هي شنو هي؟ دابا عندي القنين في هذا البرد هذا. هذا البرد هذا ما بقاش كيولدوا بزاف، ما عرفت علاش. كيفاش ما بقاوش ما كيولدوا؟ بقاش كيولدوا، واقيلا البرد، البرد مع البرد. لا، هذاك راه عادي يا صاحبي، بحال واحد la période في العام كيفرانيو فيها. كيفرانيو شويه. كيفرانيو فيها. هكاك. ودابا هادو ملي تزادوا هادو، هاد الصغار هادو. هاد الصغار، اييه. ملي تزادوا هادو ما بقاش تزادوا الاخرين، ولكن جبت واحد الحل. شنو هو هذا الحل؟ داك الدواء اللي جبت لي من اسيا. شنو هو؟ ما تقولش توباكت علي. ايه، ها هو. يو. مزيان مزيان. طلع طلع، الله يرحم ليك الوالدين، راه تخرج عليهم اصاحبي. لا راه مزيان، هذا راه ديال الانسان اصاحبي، ماشي ديال. والله يهديك، ديما كنعطيهم. دي الله يهديك. الضلا الضلا، شوف الضلا هذه ساليتي معايا فيها. واش بلاتي بلاتي، بغيت نسولك، واش دابا من نيتك كتهضر؟ دابا دخل عليك بالله، واش من نيتك باغي تعطيهم الدواء ديال في الماء؟ كنديرهم في الماء، كنديرهم في الماء. واش déjà جربتيها ولا اول خطره؟ البارح داك الشيء درت لهم كياكلوه، ولاو سمر شويه، حلوا عينيهم مزيان. بصح؟ ايوا الله يرضى. كي كدير لهم دابا؟ باكش عليك. دابا هذه كتحلها، كتسوسها في الماء، ياك؟ اييه زيد. دابا كيشربوا، كتسوسها، كتحلها، هي غبرة. بغيت نعرف انا هاد هي غبرة هذه. سير دير اعاده تمثيل الجريمه، اعاده تمثيل الجريمه. شنو جريمة؟ وراه جريمة هذيك اصاحبي، كتعطيهم الدواء ديال الانسان اصاحبي. علاه هما عندهم التستوستيرون؟ هذا واش عرف علاش كيديروا؟ لا. اش كيدير؟ هذا كيرفع مستوى التستوستيرون في الدم. ها هو راه مزيان. و à long terme راه كيخدم على 15 يوم، 17 يوم، حيت طبيعي اصاحبي، فهمني. راه مزيان، راه داكشي اللي بغينا نخدموا على 15 يوم. سير دابا سير نشوفوا اعاده تمثيل الجريمه، سير. ما نقولش جريمة. ايوا صافي، الجنحه، سير. اودي بلاتي، واحد القضيه. انتوما هو خرج اليوم، بلاتي نسبقوه، هو الاول، هو الاول. ماشي والو ياك؟ لا. ما فيه فايده. ما فيه فايده والو، انتوما صافي، انتوما صافي معزول. واش نديو للطبيب؟ انت هذاك ماشي مشكل. لا، الدواء هذاك، الدواء ديالو هو الموس. هو الموس. هو الجنويه. بواش هكا كدير لهم الضرب؟ ايه دابا ها شوف شوف، ها شتي ها الغبرة، شتي ها. واش كيشربوا داك الشيء؟ واش كاينه شي نتيجة بعدا ولا والو؟ oui، النتيجة راه دايرة، راه ولات وحده. حلف بالله؟ ايه واه، باك هذا واش كنهضر. ولكن اصاحبي داك الدواء دابا جبتو لك انت، صدقتي كتعطيه للقناين، واش اصاحبي هذه حاله؟ لا بدا. واش عرفتي شحال كيدير داك الدواء؟ 600 درهم اصاحبي. وراه امك ما كايناش، اش غندير لك انا؟ المهم الاخوان، كيف ما شفتوا معنا في التجربه، بطبيعة الحال الاخوان خاب ظني بزاف، حيت انا كنت كيتسحب ليا بان الدجاج غادي يمشيو نيشان اش كيقولوا ليه، الدود. والدود نوعان. والدود نوعان. نوعان، ومنه الناططه ومنه الطائره. هذا السنطه. البيع جيو بكثافه. راه حنا غنبيعوا لك قن من داك الشيء رفيع. السلعة كاينه. كاين السلعه، كاين القن كاين. وريهم ال chantier، وريهم ال chantier. ال chantier ها هو. ال chantier. هذا شوف. الدبدوبه. شتي هايا، هذا دندومه واعرة هذا دابا، سمعتي؟ اللي كلا غيولي دندومه. لا، هو بالعكس هذا. انتم الاخوان ال chantier، يعني ال chantier شي حاجة اللي garantie garantie من هنا ال chantier. لا ماشي مشكل، تقصحوا شي حاجة مزيانه. شحال الثمن ديال هذا مسيو الدار دابا؟ هذا كسيدي 120 درهم. 120 درهم ياك اودي؟ لاباس، فيه ال carburateur، خدام بال essence ولا بالمازوت؟ انا راه الماكله. ثمن رمزي. راه الماكله. 30 درهم من القمه، 30 درهم. نعطلوا عليك. لا صافي، انت غتسري ليهم. السيد كيصوني، بغى كلشي جملة كاع مالك؟ ويلاه يديك اصاحبي، ما تبيعش الجملة، بيع للناس، الله يحمى يديك. هي هذه، بغينا نبيعوا للناس باش كل واحد يذوق المعنى. المعنى. المعنى ديال القن كي دايرة.